هذا القصيدة للشاعر المحامي محمد أحمد هيلان، وهي مرسلة للشاعر الكبير مجاهد عبد القوي السوادي. نستمع إلى البدع ويليها الرد. بن هيلان رأسي قاسي، قاموس الوفا محرسي، والهاجس بيدي فسي في بحر القصيد الممدود، والطارش بها يتوكل لازم الرسالة يوصل، ثابر بالتحايق حمل لاحيث المعنى مقصود. باسم القارعة والكوثر، باسم القارعة والكوثر، راية الكتاب الأكبر من قول الإله تسطر في القرآن كل مرصود. نبدأ قولنا بآياته لصاد الفتى كلمته، وذي الحمد في بيته للرب الرحيم المعبود. يرحمني ويغفر ذنبي، حسبي بك إلهي حسبي، من نورك بنور دربي تعلم حاجتي والمقصود. بن هيلان راسي قاسي، قاموس الوفا محرسي، والهاجس بيدي فاسي في بحر القصيد الممدود. هذا فصل أول مني، حني يا الحليلة حني، بالثيم الرايع فني، لا تخشي رصيدي موجود. بالثيم البحور الهاجس، دائم في المواقف فارس، ما يحيا لمن بينافس لا يسلم ولا مرقود. إذا بالدمع عندي جاهز يحضر وقت ما أنا عايز، دايم في المواقف فايز نعم الطريق الموصود. ينشل الملاقي فانا دايم يوبته مليانه، فارس والريز ميدانه حتى لا فؤاد محفوظ. والطرش بها يتوكل لازم بالرسالة يوصل، ثابر بالدحى يتحمل لا حيث المعنى مقصود. بتوصل بيد الخوعة حيث الراية المرفوعة، كم من ضيف تشبع جوعه ما همتنا فوق المحصول. أسس أرضها السوادي من سابق عصور أجوادي، حسب الحال ذي معتدي لا سوق الكرم مثل النود. رديت الضحايا وفر مشمولة بالطيب العطر، رشيت الجميع والحضر بالعطر المخلط بالعود. واسأل من معاك متواجد، حدد مطلبك لمجاهد، شاعر في القصايد قايد قد حاز الشرف بالمجهود. شاعر من كسر له كلمة نهر قد درس في الحكمة، وادعه في خطابك باسمه وتحرى الجواب المردود. أشكر موقفه ذي سطر ساعة ما الفؤاد يتعكر، واعلم موقفه ما قصر مثله في الرجولة محدود. قد حاز الوفا وسببه ما حد في البشر قد عبه، كيف الجود فاتح بابه داير له بموقف مشهود. ما حد مثل جوده في الناس، عنده للمواقف مقياس، كانت كالرواسي في الباس منبع للأصالة والجود. وثنيت التحية لأجله لا تعطيه حتى ملا لأنه يحني باك في الجملة، وبقى في الرسالة مفقود. واذكر له نصايح مني حل الوضع ذا مدني، ما حد المواقف يا ابني عاد بالرجاء مسنود. بعض الناس ما له مبدأ لا تقوى عليك تحدى، وإن جارت عليه تفدو من عرف الرجولة مطرود. وبذل بالوفا للصاحب حتى لو سلوك عيب، وتجاهل ولو عتب لأن الجيد دايم محسود. والختم الصلاة الوفي توصل للحبيب الصفي في ذكره لقلبي شفي كامل في المضايل محمود. أردف بالصلاة الغافر
ما زالت شخوب المطر وجد الحصل متنثر لا يحصى عدد المعدود. وهذا الرد من الشاعر الكبير مجاهد عبد القوي السوادي على كلمات الشاعر المحامي محمد أحمد هيلان. يا حيا ومرحب وهلا يا مولى الحروف النيلة، يا عز الخلايق واغلى يا صلب الحزام الماجدود. بالغالي سيرة حلب اغلى من خفوقي واقرب من عطر الشذا للمورب يا صرح الجميل المعشوق. كابر عزي كادر ملفت للنظرة وفعله يثبت، لحبيض المواقف غنت وغنت له نحيل عتي العود. ابو احمد محامي مفري في طبع الوفا والمنهج، لا حمير ولا من مذحوج يشبه محتوى الممدود. الشيخ الرزين الطامح متواضع وفي متسامح، لك من لسان الجرح لا ما يطيب جرح المقصود. في طعم الثقة يتلذذ الشمس السنافي والفذ، من عدا جنابه ينبذ يمدح العليل المقبول. وفي بالوفا ما قصر يرد الجمايل واكثر، ينفع طول عمره مضر باصحابه وقومه ما سنود. اصحاب الكرامه والعز تكسر هيبه المتنفس، يا بيت السخا المتمركز دايم ما لفاهم ما نقود. مبدأ من زمان تأسس رفرف عند قوس المترس، لو جار الزمن ما تنكس ثابت من زمان إلى خدود. مبدأ من زمان تأسس رفرف عند قوس المترس، لو جار الزمن ما تنكس ثابت من زمان إلى خدود. أنت البنسري وأنت الشاش وأنت الدرع وأنت الرشاش، يا سم الدلي والغشاش جامد بالقاهر والعلم، يا ود النبي للخلص يدك الرخيص النقص، صيد الوغى والقنص خصمك طول عمره مكبوت. نعم البخت يا نعم الحظ يا الفد الشجاع المنقو، من خواك عزم هيناو ومن عداك دايم مغمود. في شرع القبل ما يغلط يجمع من الظلام والسلط، خصمه دايما يتورط في رمز الرجل والكود. في حل المشاكل بارع لا جاير ولا متسارع، مولى المنطقة المتوضع مثل الند في صلب العود. صحبة شخص مثلك نعمة حيدس يم معنى الكلمة، خذ حظ الأسد في قسمه بذره في المواقف محسود. نحوك لو بذلت الصيد حاضر كنت ولا غايب، ما سويت غير الغايب يا ملح الصداقة واليود. الغياب ما له مذهب في الصحبة ولا مكسب، ما نحسب لأية محسب حتى في وجود مفقود. ذاك المفسري واسلافه اطرح يدك بكتافه، لا تسهر مزون جنافه من برق وصوت المرعود. وتيا القليل الشماه الخلات له ترقيمه، مهما كان ما له قيمه حبل في النهاية معقود. نعم الصديق الصدق مع علاقي زمان الوثق، عالي بالمعالي جاهق كان بصم قاسي المود. مثلك أنت يا بن هيلان حصنها وجمتين البنيان، ومثالك قواعد واركان ثابت بالثبات المعهود. اي والله مثلك انت يا بن هيلان حصنه وجمتين البنيان، ومثالك قواعد واركان ثابت بالثبات المعهود. المختار مسك المتهم طب وجعنا والبلسم صلى الله عليه وسلم، ما طاب الثمر في العنقود.